ينطلق قطار البطولة الاحترافية من جديد في مناخ متجدد وعبر استراتيجية متجددة فيها العديد من الأوراش المفتوحة في كرة القدم. الجميع يأمل أن تكون هذه الأوراش ستؤتي أكلها وسيكون التوجه السليم في كل ورش على حدة. انطلقت البطولة بآمال كبار وبطموحات كبيرة من جميع الأندية. انطلقت البطولة بعودة الجماهير في بعض المقابلات، وهذا شيء إيجابي كمقابلة الوداد والنادي القنيطري والمغرب التطواني والرجاء، وهذا شيء إيجابي يظهر على أن الجماهير ديال كرة القدم متعطشة لهذه البطولة وكتعلق آمال كبيرة عليها. نأمل أن تكون هذه البطولة قد جاءت بأشياء إضافية جديدة، نظرا لأن الجامعة تعرف أشياء جديدة في التكوين ديالها وفي المكاتب ديالها. نأمل أن تكون هذه الجزئيات الصغيرة هي حاضرة، مثل البرمجة مثلا، أن مقابلات في مستوى كبير اللي كتعرف إقبال جماهيري، والفصل لا زال فصل الصيف، فعلى الجميع أن يتعاون، لا تلفزة ولا لجنة البرمجة ولا غيرها، وأن يتعاون الجميع من أجل أن تكون طبق اللي غادي تقدم الجمهور يكون فيه جميع المقومات ديال أنه طبق شهي، لا التوقيت، لا الظروف، لا الفرجة، لا الإقبال الجماهيري، لا الحضور ديال الأندية بالجديد ديالهم. كل هذه الأشياء خاصها التعاون باش تكون واحد البطولة عندها القيمة ديالها وعندها الأهداف ديالها اللي نتمناوها أنها تكون من أحسن من البطولات اللي فاتت.